غادي نتسليا باش وجد اواه ويلي. الحباب. اواه ويلي. شكا سبابي. اواه ويلي. الحبابي. اواه ويلي. الحمد لله. اشافوني زواني داروا فيا ما بغاو، داو عقلي ومشاو، انا اللي داروا ما من بغاو. انا فرحانة بالمدونه. اواه ويلي. يا الحباب. اواه ويلي. واصحاب. اواه ويلي. حب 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 حب. قبح قبح قبح. ايوا راه سالينا. كيفاش هادي من انا فرحانة بالمدونه كيفاش؟ لا انت ما في اخبارك شنو واقع في les social media؟ لا شفت انا شي دراري هكا قال لك اسيدي خارجين وكاعيين وما راضيينش وما حاملينش هادشي اللي واقع، شي حاجة جديدة في المدونة ما عرفتش شنو هي. ايوا قال لك اسيدي الا كنتي مجوج بالمراة وبغيتي تطلق تدير لك 20%، يعني هذاك ال salaire ديالك من البنكه تيدوزوا ليها 20% direct. يا وفين كاين المشكل؟ كيفاش فين كاين المشكل؟ راه 20% هادي. وتدي 20% راه هي اللي خاسرة. كيفاش؟ هات والراجل مني كيكون مجوج وعنده وليدات راه 80% ديال ال salaire ديالو كيصرفها على المراة وعلى وليداتو. دابا الا طلقها يولي يعطيها غير 20%، شكون اللي مقاولب هو ولا هي؟ هي. واخا مثلا كنتي انت مجوج قياس الخير. شكيكو. اي شكيكو. وبغيتي تطلق تعطيها 20%. تاش من 20%؟ انا ال salaire ديالي كامل غير 20%. يا ويلي راه ال salaire راه 100%، كيفاش 20%؟ تا هذيك اللي كيتخلص ب 36000 ريال ماشي راه غير 20% هذيك. جبد القيوش جبد. ما كنتش فاهم في 100% هي مليون و40، هي مليون و60، تا داتها جات معاها تا شادها الفرانكا يديرك مول الحانوت العفريت. فك خلاص. ايه هانس كتهضروا في المدونة وما فاهمين والو يا صاحبي. ايوا راه باغي نعرف شنو واقع في البلاد ويلي. باغي تعرف؟ يلا نلعب كول. ها هي جوجو داما، الشي اللي كيهضر في المدونة اش كيطرى ليه؟ عفريت شي امور ساهله وبسيطة. اشرح لي. المراة الا بغات تطلق غطلقها، المهم هو تكونوا عشتوا الظروف وعشتوا الحياة وولدتوا وليداتكم. لا ما لا حبست حد 20% وداك الشيء اللي قلت لك. اش كاين؟ راه حالك الجديد. قال لك يا سيدي الوليدات تديهم لك مباشرة، يعني الحضانة تدوز automatiquement من المحكمة لعندها direct. هولي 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 وتديهم. كيفاش ولادك؟ تاش من ولادي الله يديك؟ لا كان هذاك محسن هتديه. راسو كي الكربة ديال العنب هتديه هذاك. ساقط في ال quatrième شي 4 مرات، هذا راه كسور، هذا علاش ندي معاه؟ ديما مغوبش الله يستر تقول طيح عليها الفرنك. كسور قلت لك، هذا خسران، هتدي معاه بالفرحات عليا تديه. الله يهديك. قال لك هتدي لك الدراري، هتدي ليا بنزيمة، تدي لي ما تدي لي. لا بغا نديها طرح تا هو. انت دابا تتغوت ما فاهم والو، باغي تشرح لي شي حاجة انا ما فاهمهاش. دابا انا اللي ما فاهمش. ايه وشنو؟ انت راك كنتي مسافر اصلا عاد جيتي، غتكون فاهم الموضوع. يلا اشرح لي نسمع. واخا سيدي، سخفتيني. زيد. واخا سيدي ديك 20% قلنا ما كاين حتى مشكل وشرطناها في جغيمه ديال الماء. قلنا تدي لك الدراري ما كاين حتى مشكل، حتى هي شرطناها. ايوا. وقال لك سيدي الا طلقتي راه انت غتخرج من الدار وهي غتبقى في الدار. يا ويلي راه هادشي عادي، راه ما زادو ما نقصو. واش انت مسطي ولا شنو؟ وشنو؟ كيفاش ما زادو ما نقصو؟ انا نشرحها لك الخرافة. قول. انت سيدي مني كتمشي عند اهلك وناسك، ها مني كيسلموا عليك كي دايرة السي الحاج لاباس عليك، اش كيقولوا لك؟ ما كيقولوش لك كي دايرة مولات الدار. عندك كيقولوا لك ما كيقولوش. مني كتمشي تلاقى مع شي صاحبك ولا مع الجيران ما كيقولوش لك كي دايرة مولات الدار. كاينه. ومني هي مولات الدار علاش تخرج في عينك؟ خلي السيدة في دارها. ها بغيتي تخرجها هي وتبقى انت راه ديما خارج اصلا. تجي تطلع عاد بغيتي تدخل. مني كتفيق في الصباح مع 8 وكتمشي لخدمتك، ها كتخرج ما كتجي حتى 10 الليل، ماشي راه ديما خارج من الدار. كاينه. ماشي ديما خارج منها. وكاينه حتى الدار كتجي كتبات فيها. ولا جات على النباته سير بات بس اخرى. يلا نوض حيد عليا من هنا. وانا راه ما عندي حتى مشكل، انا راه باغي نفهم على الموضوع. تفهم الموضوع فهمو بالدرافه ماشي بالغوات. قلت كي داير دابا مني طلقها وتخرج، تخرج مرة ما تعاودش ترجع. ومرة ما كاينش الرجوع يا مسكين. ايوا ما قانون ما والو، ما قانون ما والو. كيفاش خروج ولا شي ما غنبقاش. كيفاش خروج مرة شريف؟ ما غنبقاش نلعب معاك. وابدا. وعودنا. ويلي. الخضرة بلاد. واه ويلي. الحباب. واه ويلي. اش كنقول أنا؟ ترجع الا بغيتي زعما في العشية ولا جي وجوه الربعه. فركت قلت لك. الله يستر ديما مغوش تقول طايح عليها الفرانك الله. عاود ويلي ولادك. ايش وين؟